بمناسبة عيد المولد النبوي، وبمناسبة اني فرحانة في حياتي وسعيدة، وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى عليا والحمد لله. كنبغي نهنيكم ونقول لكم عيد مبارك سعيد بالصحة والسلامة ان شاء الله، وباش ما تمنيتو. ونبغي نقول لكم بانني كنبغيكم بزاف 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 بزاف، وكنبغي اي شخص في هاد الدنيا مهما كانت ديانته، وكنكليه الحب والاخوة في الله، وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى. والله يجعلنا ديما محبين في الله، وما كاينش شي حاجة في هاد الدنيا، نبغي نقول لكم ما كاينش شي حاجة في هاد الدنيا اللي غالية، اللي غالية واللي تستاهل اننا نتقلقوا عليها، كل بيد الله، كل شيء في يد الله سبحانه وتعالى. واذا احبك الله ورضى عنك اعطاك ما تريد. احبكم في الله، وكنبغيكم بزاف في الله سبحانه وتعالى، لنكون إخوة متحابين في الله. ما كاينش حاجة اللي تفرقنا، كنا من آدم وآدم من تراب.